السلام عليكم الاخوان والاخوات، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. عواشر مبروكه وعيد مبارك سعيد. ربما غيكون اخر طاجين، ربما غيكون ما قبل الاخير، الله اعلم. واحد الاخت قالت لي في واحد الطاجين، قالت لي انت ما كتعرفيش طيبي. الا كنت انا حبيبتي ما كنعرفش نطيب، كي داير الطياب عندكم؟ الا كنت انا ما كنعرفش اللي كتعرف بلادكم كيفاش غتكون. ها نتوما الاخوان الطويجين مرون رونتو على قولة السيدة، الدجاج، البصله، الزبيب، الزيتون، غنزيد شي بيضات. ها انت يا اختي لما عجبكش الطويجين ما تاكليش حبيبتي. واش انا حطيتو لك انت؟ انا حطيتو ليا انا وولدي يا اختي، ما حطيتوش ليك. مع كامل احتراماتي لك حبيباتي وعيد مبارك سعيد. غندير واحد شوية ديال المرقه على هاد البيضات هكا. ما عجبكش حبيبتي انا ما حطيتوش ليك، الله يرضي عليك، حطيتو لراسي انا وولدي. ومع كامل احتراماتي للمشاهدين. ونسيت واحد الحاجة ما وريتهاش لكم، ها هي حتى هي درت معاها شوية ديال الفريس، ولكن ما غنحطوش في الطاجين، غنخليه ناشف. وشكرا لكم على المتابعة، وشكرا للاخت كريمة. ما قدرتش نحط تعليقك هنايا في الفوق، ما المهم حيت ماشي شي حاجة. يلا يا حبيبتي، مع السلامة.